الله أكبر جل جلاله ربي. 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 أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن لا محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن لا محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن لا أمير المؤمنين وإمام المتقين علي ولي الله وسيار رسول الله وخليفته بلا فاس صلوات الله عليه وسلم وعليه. أشهد أن لا أمير المؤمنين وإمام المتقين علي حجة الله على الخلق صلوات الله عليه وسلم وعليه. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل. لبيك اللهم لبيك. حي على خير العمل. لبيك اللهم لبيك. الله أكبر جل جلاله ربي. الله أكبر جل جلاله ربي. لا إله إلا الله
لا